deuxième série d'exercices le modèle de l'atome. نحطي deux séries d'exercices باش يكونوا عندكم جميع les types ديال les questions اللي تقدروا تصادفوهم في هذا le cours de modèle de l'atome اللي هو les exercices اللي كيتحطوا فيه هما بساطين. اذا شنو كيبقى كيتبدل غير l'atome وبطبيعه الحال le numéro atomique يعني Z. وبالتالي la façon de résoudre l'exercice راه كتبقى la même. نبداو l'exercice 1. Le noyau d'un atome de zinc contient 64 nucléons et sa charge électrique est égale à 4,80 fois 10 à la puissance moins 18 coulombs. وعطاونا noyau اخرى ديال l'atome de nickel contient 30 neutrons et sa charge électrique est égale à 4,48 fois 10 à la puissance moins 18 coulombs. Donnez la représentation symbolique de ces deux atomes. La représentation symbolique, il y a le symbole de l'atome. Dans la représentation symbolique en général, quand X, il y a le symbole de l'atome, ou le numéro atomique, ou le nombre de masses. On a le nombre de nucléons, c'est 64. On a la charge du noyau. Le numéro de masse, le nombre de masse, Z. إذا هاد Z منين غادي نجيبها؟ حنا كنعرفوا بأن Q du noyau est égal Z fois E. Donc E c'est la charge élémentaire. Donc Z هي la charge du noyau divisé par la charge élémentaire. وكنعوض donc Z est égal كنعوض كل حاجة بالقيمة ديالها. وهاد E 1,6 راه كاينه في لي دوني اللي ما حافظهاش. وبالتالي الا حسبنا راه غادي نلقاو بان هاد لو نيميرو اتوميك سي 30. شنو غادي تكون لا ريبريزونطاسيون دو زنك؟ دونك كنكتبوا لو سيمبول دو l'atome و Z c'est 30 و A عطاوها لنا c'est 64. C'est la représentation symbolique إما كنقولوا de l'atome de zinc ولا de noyau de zinc لأن كتعطينا des informations على les constituants du noyau. من بعد l'atome de nickel même chose عطاونا les neutrons, nombre de neutrons c'est 30 وعطاونا le nombre la charge du noyau. شنو غادي نحتاج هنايا في l'atome de nickel؟ غادي نحتاج Z وغنحتاج A. إذا Z نفس الشيء. Z منين غادي نجبدها من la charge du noyau divisé par la charge élémentaire وكنعوضو وكنلقاو هنايا كولوم باش كتمشي وكيعطيني le nombre Z. Dans Z c'est 28. وبالتالي la représentation symbolique Z c'est 28. إذا هنايا ما عنديش le nombre de masse, عندي غير le nombre de neutrons, عندي le nombre de protons. يعني N nombre de masse A c'est Z plus N, c'est 28 plus 30 c'est 58. هنايا c'est 58. هادو هما les représentations symboliques des deux atomes. Nous l'exercice 2. On donne la masse d'un atome de carbone. M est égal 2 fois 10 à la puissance moins 23 grammes. Donc هادي la masse ديال un atome de carbone. Quel est le nombre d'atomes connus dans une mine de crayon de masse M est égal 0,5 g. La mine de crayon est supposée en carbone pur. Donc هنا شنو عطاونا؟ عطاونا la masse de carbone وعطاونا المين de crayon هو هذاك
اللي كيكون في وسط قلم الرصاص، اذا كيكون اما من بلomb ولا الغرافيت ولا من الكربون على حسب. دابا هنايا كنفترضوا انه كيتكون غير من الكربون بور. اذا غادي نحسبوا شحال واحد لا ماس ديال 0.5 ديال هاد لامين دو كريون، شحال فيها من اتوم دو كربون. اذا حنايا عندنا هنايا ان اتوم دو كربون، شحال لا ماس ديالها؟ سي 2 fois 10 à la puissance moins 23 غرام. دابا بغيت نعرف شحال من اتوم في واحد لا ماس ديال 0.5 غرام. شحال لو نومبر ديال لاتوم ديال لي زاتوم دو كربون. اذا كندير القاعده ثلاثيه، اذا لو نومبر ديال لاتوم دو كربون هي هاد لا ماس، يعني لا ماس دو لامين سي 0 سي ام غون تي، نديرو هاد لي سامبول اللي هنايا على لا ماس ديال كربون ديال دان اتوم دو كربون، سي 0.5 divisé par 2 fois 10 à la puissance moins 23. هنا ردوا البال خص يكون ميم اونيتي هنايا، وكنلقاو شحال لو نومبر اللي حسبتوها تقريبا 2.5 fois 10 à la puissance 22 اتوم دو كربون. لان في واحد الكتله اللي هي صغيره ديال هاد لامين دو كرايون 0.5 غرام، شحال فيها من اتوم؟ فيها 2.5 fois 10 à la puissance 22 اتوم دو كربون، يعني واحد العدد اللي هو هائل ديال لي زاتوم. هنا غير باش نتصوروا بان راه الاتوم راه صغيره بزاف. ندوزو دابا l'exercice 3. on considère un atome de mercure Z est égal 80 et A est égal 200. لأن l'atome de mercure هي الذرة ديال الزئبق. Donner la masse d'un atome de mercure. وعطاونا la masse d'un nucléon est 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 kg. إذن هنا فاش كيعطيونا نحسبوا لا ماس ويعطيونا غير لا ماس دان نيوكليون، يعني راه في هذا التمرين راه غادي ناخذوا لا ماس دو نوترون ايت ايغال لا ماس دو بروتون، وبما ان ما عطاوناش لا ماس ديليكترون يعني راه نيغليجابل اون لو نيغليج ديفون لا ماس ديال النيوكليون. وبالتالي شنو كتكون لا ماس ديال لاتوم دو ميركور؟ دان ام دو ميركور هي اش جي، كنرمز ليها اش جي. يعني لا ماس ديالها هي لا ماس ديال لي كونستيتيون دو نوايو، يعني ا، يعني كنحسبوا لا ماس ابروشي ا فوا ام. ام سي لا ماس دو اما ديال بروتون ولا دو نوترون اللي كناخذوهم متساويين. يعني نورمالمون راه خصنا نكتبوا زد فوا ام بي بلس ان فوا ام ان، يعني لو نومبر دو نوترون فوا لا ماس دو نوترون بلس لو نومبر دي زيليكترون هو زد فوا ام ديال لي زيليكترون. هاد ام ديال لي زيليكترون صغيره بزاف من لا ماس دو بروتون نوترون، يعني كنهملوها. وعندي هاد لا ماس دو بروتون ايت ايغال لا ماس دو نوترون، يعني لا ما خديناش الرقم الثالث مورا الفاصله راه كتكون عندهم نفس لا ماس، وبالتالي غادي تكون هاد لا ماس دو بروتون كناخذوها تقريبا كتساوي لا ماس دو نوترون اللي كنحطوها ام، يعني غادي تكون زد بلس ا فوا ام. هاد زد بلس ا بلس ان باردون بلس ان، هاد زد بلس ان هي اللي كتعطينا هاد ا هادي، وبالتالي لا ماس دو ميركور هي ا فوا ام. اذا كنجيو كنعوضوا ا سي 200 فوا ام عطاوها لنا هي لا masse d'un nucléon 1,67 fois 10 à la puissance 27 وهنايا كيلوغرام. يعني لا ماس اللي غادي نلقاو لا ماس دو ميركور غادي نلقاوها بالكيلوغرام، واللي كتساوي الا حسبتوها تقريبا 3.34 10 أس ناقص 25 كيلوغرام. يعني لا ماس دو نوايو راه ديال هاد لاطوم صغيره بزاف.
هنايا question 1. بالنسبة ل question 2, une goutte de mercure a une masse. عطاونا la masse d'une goutte. d'une goutte يعني واحد القطرة ديال هاد الميركور. شحال لا ماس ديالها؟ لا ماس 0.68 غرام ديال لا ماس ديال هاد غير قطرة وحدة من هاد الميركور. إذا شنو السؤال؟ calculer alors le nombre d'atomes de mercure présents dans une goutte. يعني غادي نحسبوا شحال ديال لاتوم دو ميركور اللي كاينه في هاد الغوت دو ميركور. يعني شنو غادي ندير؟ بحال الطريقه اللي درنا في ليكزارسيس 2. دان لو نومبر ديال لي زاتوم دو ميركور كيساوي هاد لا ماس ديال دون غوت divisé par la masse de mercure. وكنعوض. اذا هنايا لا ماس 0.68 ولكن هنا راه بالغرام. وهنايا لا ماس هي اللي حسبناها 3.34 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. يعني راه خصني نحول الميم يونيتي، اما نحول هذه للغرام الكيلوغرام ولا نحول لا ماس دو ميركور للغرام اللي بغيت. نحول الاولى نضربها في 10 ناقص 3 باش تولي بالكيلوغرام. نرد البال هنايا غير لي زونيتي. باش هنايا كنختزلو بهاد لونيتي وكيعطيني لو نومبر ديال لي زاتوم دو ميركور. الا حسبتو راه تعطيكم تقريبا 4.07 fois 10 à la puissance 23 اتوم. يعني شحال كاين من اتوم هنايا في قطره وحده ديال الميركور. اون غوت دو ميركور شحال فيها 4.37 في 10 أس 23. يعني واحد الرقم اللي هو كبير بزاف ديال لي زاتوم غير في اون غوت دو ميركور. Exercice 4. L'atome d'étain contient 120 nucléons. La charge globale de son noyau et Q est égale 8 fois 10 à la puissance moins 18 coulombs. À déterminer son numéro atomique. دانا راه خدمنا بزاف بحال هاد ليكزامبل هذا ديال جبدوا لي نيميرو اتوميك فاش كيعطيونا لا شارج. اذا قلنا لو نيميرو اتوميك سي لا شارج دو نويو divisé par la charge élémentaire 10 fois 8 fois 10 à la puissance moins 18 coulombs divisé par 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. Z شحال كتعطينا سي 50. dans le nombre des atomes des protons dans le noyau c'est 50 protons. 2. Calculer le nombre de neutrons. Dans le nombre de neutrons هو le nombre de masse A ولا لو نومبر دو نيوكليون. داكشي علاش خصكم تحفظوا داك الاسماء اللي عطينا في الكور باش تعرفوا شنو هي النومبر دو نيوكليون النومبر دو بروتون اكسيتيرا. يعني زد راه نيميرو اتوميك نومبر دو بروتون. ا سي نيميرو دو ماس هو لو نومبر دي نيوكليون. اذا موا زد عطاونا ا سي 120 moins z c'est 50. Le nombre de neutrons, c'est 70 neutrons. 3. On déduit le nombre d'électrons. Et dans le nombre d'électrons, alors le nombre d'électrons qui s'appelle Z. يعني كيساوي le nombre de protons. لأن قلنا ديما l'atome contient autant de protons, autant de nombre de protons que des électrons. يعني عندها نفس العدد ديال لي زيليكترون ولا لي بروتون. وبالتالي Z est égal le nombre d'électrons est égal 50. 4. Calculer la valeur approchée de la masse de l'atome. Dans la valeur approchée إذا نيشان غادي نحطوها la masse ديال l'atome d'étain. l'atome d'étain هي الذرة ديال القصدير. هو l'étain هو القصدير.
dans la masse d'étain شحال هي la masse ديال noyau CA fois M وهاد M c'est la masse des nucléons يعني d'un proton ولا neutron اللي كناخدوهم متساويين. A c'est 120 fois la masse ديال proton ولا de neutron راه عطينها لنا في les données c'est 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 kg. يعني la masse d'étain ولا نديرو الرمز ديالها SN est égal كنحسبوها يعني كنلقاوها تقريبا 2,004 fois 10 à la puissance moins 27 kg. إذن هذه هي la masse d'étain ديال القصدير ديال ذرة وحدة ديال d'un atome. Calculez le nombre d'atomes contenus dans un échantillon d'étain de masse 20 kg. إذن بالنسبة لهذا السؤال راه درناه بحالو في الكاستيون في l'exercice 2 و l'exercice 3. إذن هنايا لو نومبر d'étain فواحد ليشانتيون ديال 20 غرام شحال فيها غادي نقسمو على لا ماس ديال d'étain يعني لا ماس d'étain c'est 2,004 fois 10 à la puissance moins 25 kg ونحول ميم unité. باغ اكزومبل هاد المره نحول هادي للغرام ندير 20 غرام. الا بغيت نحول هادي للغرام غنضرب في 1000. الا ضربت في 1000 يعني راه ضربت في 10 أس 3 ولا ضربت 10 ولا كانت عندي هاد 10 أس هادي على puissance moins 25 fois 10 على puissance 3 شنو كتساوي راه هادشي علاقة رياضية هي 10 على puissance moins 25 plus 3 اللي كتساوي 10 على puissance moins 22. هادو غير باش نختزل شويه الحساب ويجيني في الكالكول ساهل. لما نقد ندير في الكالكول نضرب في 10 على puissance moins 3 هنا فوا 10 على puissance moins 22 غرام ونشوف شحال غادي تعطيني. هادو غير الشرح. إذا كنحسبها لو نومبر داتوم d'étain غادي نشوف شحال غتعطيني. إذا تقريبا غادي تعطيني إذا غتعطيكم 9,98 fois 10 à la puissance 22 atomes d'étain فواحد ليشانتيون دو 20 غرام يعني فواحد ليشانتيون اللي هي صغيره راه فيها واحد الرقم اللي هو كبير ديال لي زاتوم d'étain. ندوزو l'exercice 5. Donnez la structure électronique des atomes suivants. عندي الهيليوم لو سوفر الكلور الكربون اي صوديوم. لان هادو غنعطيو لا ستركتور الكترونيك. لا ستركتور الكترونيك يعني كيفاش مرتبين داك لي زيليكترون في لي كوش الكترونيك. لان حنا عندنا 3 كوش الكترونيك اللي كنعمرو كاين كا ال اي ام. كنبداو بالهيليوم. الهيليوم هو لو غاز دو هيليوم كنسميوه هو من لي غاز غار ولا لي غاز نوبل. دابا نهضروا عليها في الدرس ديال اللي غنشوفوا فيه طابلو بيريوديك. دان هنايا عندنا دو زيليكترون. لان غادي نبدا بلا كوش الاولى اللي هي كا. اذا كا لو نومبر ماكسيموم باش كتعمر ديال لي زيليكترون هو 2 وبالتالي هنا عندي دو زيليكترون. اذا هاد لا ستركتور الكترونيك فيها غير اون كوش اللي هي لا كوش كا. لي كوش الاخرين ما فيهمش دي زيليكترون. نبداو ندوزو لاتوم دو سوفر لان عندها زد ايت ايغال 16 يعني لو نومبر دو بروتون 16 وبالتالي لو نومبر دي زيليكترون 16. يعني باش نكتبو لا ستركتور غنبداو بكا 2 موراها ال اكبر عدد كتهز هو 8 ديال لي زيليكترون. اذا شحال بقى لنا من الالكترون؟ بقى لنا 6 الكترون غيكونوا في لا كوش ام. بالنسبه للكلور نفس الشيء كا 2 ال 8 اي ام دن 8 2 10 وهنايا ام غتكون 7. الكربون سي
c'est K2 و L إذن 2 هنايا كاينين 6 عمرنا هنا جوج باردون هنايا راه خصها تكون من فوق لي بارونتيز 2 وهنايا بقى 4 الكترون وبالتالي هاد لاتوم دو كربون ما عندهاش لاكوش ام يعني ما عمراش بلي زيلكترون وندوزو للصوديوم K2 L8 وبقى لنا 1 يعني في لاكوش M1 لان قلنا هاد لي كوش اللي عامرين كنسميوهم دي كوش ساتوري بحال هادي ساتوري لانها هزه الماكسيموم ديال لو نومبر اللي تقد تهز اذا هنايا 2 راها لا كوش ساتوري هنايا كوش ساتوري ولكن هاد لا كوش ام نون ساتوري لان مازال تقد تهز هنايا نون ساتوري وهنايا نون ساتوري وهاد ديرنيير كوش كنسميوها كوش اكسترن يعني لا كوش اكسترن ديال الهيليوم هي ك يعني عنده كوش وحده اللي كتعمر وهي لا كوش اكسترن لا كوش اكسترن دو سوفر هي ام ولا كوش اكسترن دو كلور ام و دو كربون ال ou de sodium c'est la couche M. Question 2, donnez le nombre de protons, de neutrons et des électrons dans les atomes suivants. On a la représentation symbolique des atomes, 4 atomes, ou on a le nombre de protons, de neutrons et des électrons. On a sous forme de tableau. F, c'est le fer. Le nombre de protons, c'est 26. Le nombre de protons, c'est 26. Le nombre des électrons, le nombre des électrons, ou le nombre de protons flattants. Il y a 26. Donc, le nombre de neutrons, on dit A. Le nombre de neutrons, c'est Z, c'est A moins Z. Il y a 56 moins 27, dans la 30. Même chose, PT, dans la platine. C'est l'atome de platine. Dans le nombre de protons, c'est 78. Le nombre d'électrons, c'est 78. Ou le nombre de neutrons, il y a 95. Moins 78, les radicatena, je pense 117. On deuxième le calcium, c'est l'atome de calcium d'un 20 protons et d'un 20 électrons. On a le nombre de neutrons, c'est 40 moins 20, c'est 20. Ou l'atome d'oxygène, 8 protons, 8 électrons. Et pardon, c'est 16. C'est pas l'oxygène. 16 moins 8, c'est 8.